السلام عليكم الناس الكل. به، باش نحكيو شوية في اللي صار اليوم. باز الناس الكل تفرجتوا وتبعتوا الفازة اللي صارت اليوم، والناس الكل باهتة. فاش باهتة؟ كيفاش معناها اخوين يتعاركوا مع، فهمتني، عمر وهما خرجوا رابحين وكذا. اول حاجه، السيد جاي بيرو جاي مخرطل على الاخر، يتبع في من 5 نتاع العشيه، وانتم بعثوا البلاصة الاولى، بعثوا البلاصة الثانيه، بعثوا البلاصة الثالثه، والرجال من حومه لحومه تمشي، من حومه لحومه، وهو عاتاها غلط. وهو صاحبي يلا غلب، هو قال لك عطيت كلمة للرجال باش نمشي، والراجل راجل صاحبي، يجيكم الحومه presque ما تدخلش، ودخل وعارككم زوز غاديك وتكتلتوا. وقبل ما تبدا المشكلة وقبل ما تبدا العركه من الاول، صاحبي الراجل ماكل عصات بيسبول على راسه ورمل في عينيه وبونيه جاية منه وبونيه جاية منه، وبديتوا تصوروا. كان وقت ما هبطوا شيء معناها من الحاجات الاخرين، هبطوا كان الحاجات اللي انتم تحبوا، المونتاج نتاعكم والديكور نتاعكم ودنيتكم. ساعة الحكاية ذي ماشي راي عام اول حاجه، و l'image ماهيش مزيانه حتى طرف. باهي، قابلتوا باش تعملوا fight صاحبي، ما عطيت البلاصه، مشيت البلاصة الاولى، واحد اثنين. علاش تصوروا انتم؟ باهي، انتم 100 10000، انتم لميتوا بعضكم 10000 ومش مشكل، وتلعبوا معناها الحكاية ذي كلها ماشي للجهويات، ومركزين انتم على الجهويات، وراكم ماكمش فايترات مش normal، ولا راكم مجرمه مش normal. Non bro، zéro اللي قاعدين تعملوا فيه الكل zéro. tellement عمركم يظهر لي ما تعاركتوا حتى وانتم صغار، تشعلوا في الشماريخ صاحبي، تدوروا وتشعلوا في الشماريخ و virage رديتوها الحكاية. يعني الراجل كان جا في كامل قواه العقلية ما نظنش انك تزيد معاه درجه صاحبي. انا ريتو صاحبي كيفاش يعارك السيد ومتراني وعاملهم الكل، وانتم même pas معناها داخليا. انت حتى كي تتفرج bro zéro، معناها كي تحلب له الراجل اللي هو ماهوش في كامل القوة العقليه، معناها داخلين فيه وكملتوا معناها هي وعاركتوه. وقبل العركه السيد بياكل على راسه والعباد يتبع في عمر. Non bro، السيد راهو جو به على الاخر. مش هو السيد في القاعة مطيش الراجل طايح في القاعة والاخر معفس عليه بالسبادري، ومن بعد تجي تحكي يقول لك لا، واحد اخر هذاك عفس عليه بنفس سبادريك انت اللي عرفته ثاني نفس سبادريك. الناس الكل تعرف مامان، الناس الكل تعرف، فاهم؟ لا تعرف ولا.